بما ان رمضان خلاص على الابواب وحياتنا كلها بتتشقلب، فتعالى اقول لك على كذا طريقة للمذاكرة تمشي عليها خلال الشهر ده، واللي ان شاء الله لو مشيت على اي واحدة منهم هتقدر باذن الله تتابع دروسك اول باول وما تراكمش عليك اي حاجة. فالسلام عليكم يا شباب، اخباركم ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. انا اخوكم دكتور عمر صبري، للي لسه ما يعرفنيش طالب في كلية الطب. بحاول اساعدكم على قد ما اقدر واجاوب على بعض الاسئله اللي ممكن تكون شاغله بالكم الفتره دي. وبما اني كنت مكانكم في يوم من الايام وكنت محتاج لمعظم الكلام ده، فقلت انقله لكم لعل حد منكم يستفاد بيه. فيلا بسم الله ندخل في موضوعنا على طول. بس قبل ما نبدا ما تنساش تعمل لايك، لان ده بيساعد في انتشار الفيديو ويوصل لاكبر عدد واكبر عدد يستفاد. طبعا ما تنساش تشير الفيديو مع صحابك، يمكن حد منهم محتاجه ويستفاد منه. نبدأ في موضوعنا، وهو انك ازاي تذاكر في رمضان، سواء كنت في ثانوي او كنت في كلية زي حالاتي كده، بما ان خلاص رمضان قرب وكل سنة وانتم طيبين. فشايفك يلا هتقولي رمضان شهر عبادة مش شهر مذاكرة. شايفك. خلينا طبعا متفقين ان رمضان شهر عبادة ومن اهم الشهور في السنة. بس انت عارف لو ما ذاكرتش خلال الشهر ده هيحصل لك ايه، سواء كنت في كلية ففي ترم تاني عايز يتلم، او حتى كنت في ثانوي ففي مواد بتتراكم منك وانت عاوز تنجز. فتعال اقول لك ازاي نوازن بين العبادة وبين المذاكرة، بحيث ما نضيعش عبادتنا اللي هي يعتبر اهم حاجة في حياتنا، وما نضيعش مذاكرتنا، لاننا كلنا عارفين إيه اللي بيحصل لنا خلال رمضان. طبعا رمضان بيجي وكل حاجة بتتقلب. بتنام بالليل هتلاقي نفسك بتنام بالنهار، بتنام بالنهار هتلاقي نفسك بتنام بالليل، بتعمل حاجة هتلاقي نفسك بتعمل حاجة تانية خالص. فتعال اقول لك تعمل ايه عشان تحل المشكلة دي. فخلينا اول حاجة في شباب ثانوي. لو انت في ثانوي وبتنزل دروس سنتر، فانت كده كده لازم تخلي دروسك الصبح. طب هتقولي ليه؟ لانك لازم تظبط دروسك وتظبط يومك بحيث تمشي يومك كويس وما تضيعش وقت كبير. فيعني مثلا لازم تبدأ دروسك وليكن مثلا من 9 10 لحد وليكن 12 1، وتيجي من الدرس تنام لك شوية أو تريح شوية لو تعبان. لاحظ إني قلت لك شوية شوية كده، يعني ساعة ساعة ونص. ما تنامش لحد المغرب وتقول أصل عمر قال لي في الفيديو كده، لا يا حبيبي شوية بس. وهتبدأ مذاكرة من بعد ما تصحى لحد قبل المغرب بساعة بساعة ونص كده. وطبعا هيكون في بريك خفيف كده 10 دقايق ربع ساعة، تصلي العصر لو أذن وانت بتذاكر، تاخد راحة شوية لو حسيت بإرهاق أو تعب. وطبعا مفيش غدا أو أكل أو حتى كل شوية تقوم تعمل قهوة أو شاي وتضيع الوقت. فده هيساعدك جدا على التركيز. لازم تستغل الفترة دي لحد قبل المغرب بساعة أو ساعة ونص. نيجي بقى لقبل المغرب بساعة بساعة ونص زي ما اتفقنا، هجيب مصحفك الجميل وتقرأ وردك القرآني اللي لازم تخصصه خلال الشهر ده. طبعا احنا عاوزين نختم القرآن خلال الشهر ده، فهتاخد كل يوم جزء معين، وليكن مثلا هتبدأ من جزء البقرة لحد وانت نازل بإذن الله خلال الشهر ده نكون قدرنا اننا نختم القرآن. لو مش هتقدر تقرأ جزء، وده يعتبر حاجة بسيطة لانها مش هتاخد منك وقت، حوالي نص ساعة، ده مش يعتبر وقت كبير لاننا بنضيع اضعافه طول اليوم، سواء من فيديوهات او من حاجات تافهة كتير. فنص ساعة دول صدقني هيظبطوا لك يومك، لا يمكن هيضيعوا اي وقت من وقتك. فان شاء الله بعد ما تخلص وردك هتبدأ تقرأ اذكارك لحد ما المغرب يأذن. طبعا ما تنسناش من دعائك الصالح، ربنا يتقبل منا ومنكم جميعا بإذن الله. طبعا اول ما المغرب يأذن هتبل ريقك على تمرة او شوية بلح وشوية مية او شوية لبن او عصير على حسب ما انت بتحب. بعد كده هتروح تصلي المغرب على ما الاكل يجهز، وبعد كده هتيجي تفطر براحتك. ده طبعا سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فحاول تعمل كده. خلاص الحمد لله فطرنا وانتخنا، طبعا خلاص كده مش قادرين نقوم نعمل اي حاجة. فهنستغل الوقت ده ازاي؟ هتبدأ بقى تقعد مع أهلك شوية، تتكلم معاهم أو تعمل أي حاجة أنت بتحبها لحد ما يجي ميعاد العشاء. طبعا هتروح تصلي العشاء، وطبعا لازم تصلي بعديها القيام أو التراويح. دي حاجة مهمة لازم تحافظ عليها أو تداوم عليها. وكده كده معظم المساجد مبقتش تطول زي زمان، يعني بالكتير أوي هتلاقي نفسك نص ساعة ومخلص، فما جاتش على نص ساعة دي. خلاص صلينا العشاء وصلينا التراويح، ربنا يتقبل منا جميعا. هتبدأ ترجع البيت، تظبط مكتبك، تشوف انت هتذاكر ايه، هتحدد الحاجات اللي انت عاوز تذاكرها.
هيكون مثلا الوقت جه على 10 هتبدأ مذاكرة، وربنا معاك لحد ان شاء الله وقت السحور. طبعا هتاخد بريك كده كده بين الفترات المذاكرة اللي انت بتحددها على حسب طريقة مذاكرتك والطريقة اللي انت بترتاح ليها. طبعا هيجي عليك وقت السحور هتبدأ تتسحر وتظبط نفسك كده عشان تستعد اليوم اللي بعده. خلاص اتسحرت، رايح فين كده يا غالي؟ هتنام ازاي وهتسيب الفجر لمين يا جدع؟ خلاص مبقاش فاضل ربع ساعة مثلا على الفجر، فاستنى صلي الفجر ونام براحتك. وهتنام لحد ميعاد الدرس. شوف انت بقى هتحدده ازاي وهتحدده على اساس ايه، دي بتاعتك انت بقى. طبعا انت لو بتاخد اونلاين فالطريقة دي ممكن ما تمشيش معاك شوية، لانك انت اللي بتتحكم في ميعاد المحاضرات او ميعاد الدرس، والمحاضرات بتكون متسجلة، فانت ممكن تعكس اليوم، يعني تسمع محاضرات بالليل تذاكر الصبح، على حسب انت بتفضل ايه او بتحب ايه. فانت لو ممكن تمشي يومك زي ما ذكرنا كده في الطريقة، فحاول تمشي يومك عليه، لانها طريقة كويسة وانا عن نفسي كنت بستخدمها وانا في ثانوي. طب انت لو في الكلية ومضطر تنزل الجامعة للأسف، فالطريقة دي برضو ان شاء الله هتمشي معاك. ممكن يكون في بعض الاختلافات البسيطة، زي انك ممكن تروح بدري ترجع متأخر على حسب، بس الفكرة نفسها واحدة. ممكن انت تاخد الفكرة وتمشيها على حسب يومك. اما بقى انت لو راجل مغترب زي حالاتي كده ولازم تعمل اكل والكلام ده، فانا بدأت انا واصحابي ندور على اماكن مواد الرحمن. فانت لو وصلت لحاجة عرف اخوك وهيكون لك الاجر والثواب ان شاء الله. حقيقي الوضع هيكون صعب لو خاصة انت مغترب، فربنا يحنن علينا الكلية كده ويخلوا رمضان اونلاين، او ننزل يوم او يومين على الاقل في الاسبوع مثلا. وهنا حابب اوجه رسالة للزجزوجة حبيبتنا، تشوفوا لنا حل في الموضوع ده، يا اما تخلوها اونلاين يا تفطرونا. فطرونا يعني مش هتخسروا حاجة، ده احنا غلاب. او حتى مشوها اونلاين، احنا يعني مش طماعين يعني. بس كده يا شباب، طبعا مش هفكرك تعمل لايك وتشترك وتشير الفيديو مع صحابك، لانك عيب لحد دلوقتي ما تكونش مشترك في القناة وما عملتش لايك. وبالتوفيق لكم جميعا يا شباب، ربنا يوفقكم جميعا وتحققوا كل اللي بتتمنوه. والسلام عليكم.